بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. صدق الله العظيم. وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها السادة، هذا هو أسبوعنا الثاني لدورتنا لتدريس اللغة العربية، واليوم الثالث من هذا الأسبوع. وقد تكلمنا وتحدثنا في الأيام الماضية حول تحبيب اللغة العربية وتسهيل اللغة العربية، وكذلك تكلمنا حول موضوع تقسيم اللغة العربية، وقد قسمنا اللغة حسب المهارات إلى 4 أشياء: مهارة التكلم والنطق، وقد تكلمنا عن ذلك، ومهارة الاستماع، وقد تحدثنا عن ذلك أيضا. فاليوم إن شاء الله عز وجل سنأخذ المهارة الثالثة، وهي مهارة القراءة والمطالعة. ولا شك أن مهارة القراءة والمطالعة من أهم المهارات في تعلم أي لغة، وخاصة اللغة العربية. والآية التي تلوت أمامكم الآن دليل واضح على أهمية القراءة والمطالعة في الإسلام. وكل واحد منا يعرف أن الله تبارك وتعالى حينما أوحى إلى رسوله الكريم الوحي الأول فبدأ بلفظ القراءة. والحديث الذي ذكرت آنفا: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، هذا يبين طريقة القراءة. الله تبارك وتعالى أمر بالقراءة، والنبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث بين طريقة القراءة، أن القراءة لا يمكن من جانب واحد، أي لابد أن يكون هناك جانبان، أي الجانب الأول جانب التعليم، والجانب الثاني جانب التعلم. ولذلك قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وذكر أولا التعلم ثم التعليم، لأن هذه مرحلة التعلم أولا ثم مرحلة التعليم. والآيات والأحاديث كثيرة في هذا الباب، فلا حاجة أن نذكرها بالتفصيل، ونبدأ الموضوع. أيها السادة، لا شك أن هناك كتب كثيرة في مقرراتنا الدراسية، سواء كانت لأي مدرسة، أي المدارس التابعة لدار العلوم ديوبند، أو المدارس التابعة لدار العلوم ندوة العلماء، أو المدارس الأخرى التي تهتم بتدريس اللغة العربية وتعليمها. وعامة الطلاب حينما يلتحقون بالصف العربي الأول وتقدم إليهم كتب اللغة العربية، وهم يبدأون الدراسة والقراءة، ويبدأون المطالعة والمذاكرة والمراجعة للكتب.
ولا شك أن كثيرا من الطلاب يبذلون قصارى جهدهم لفهم الكتب، لا شك في ذلك. يمكن أن يكون هناك عدد قليل لا يهتمون بالقراءة والمطالعة، ولكن عدد كبير هم يهتمون بفهم الكتب، وحل الكتب كذلك. ولكن حينما يقومون بهذا العمل فهم يواجهون بالصعوبات ويواجهون بالمشاكل، وكذلك عامة هم لا يعرفون الطريق إلى فهم الكتاب والسبيل إلى حل الكتاب، فلذلك هم يحتاجون إلى وقت طويل، مع أن ذلك العمل يمكن أن يكون في وقت قليل. فلذلك حينما في دوراتنا نحن أيضا نهتم بالقراءة والمطالعة، فهذا شيئان، القراءة والمطالعة. أي يمكن أن نقول القراءة تختص بقراءة المقررات الدراسية، والمطالعة تختص بمطالعة الكتب غير الدراسية. أي يمكن أن نقسم هكذا، أي في كل واحد هناك القراءة والمطالعة موجودة، لكن يمكن أن نقسم هكذا: القراءة لكتب المقررات الدراسية، والمطالعة للكتب غير الدراسية. فعلينا أولا أن نفرق بين الكتب، أي نبين الفرق في مطالعة الكتب الدراسية ومطالعة الكتب غير الدراسية. عامة الطلاب هم يطالعون الكتب من القسمين بطريقة واحدة، فهم يواجهون الصعوبات والمشاكل. فنحن إن شاء الله في هذا الوقت سنتكلم حول مطالعة الكتب، وهذا الموضوع يشمل في المقررات الدراسية وغير الدراسية. فأول ما نتلفظ بلفظ المطالعة فعامة يأتي في تصورنا وتخيلنا أن المطالعة معناها أخذ الكتاب وقراءته. هذا عامة نتصور أن المطالعة معناها أخذ الكتاب وقراءته، ولكن هذا جانب من الجوانب الكثيرة. ولذلك أنتم ترون هنا البداية من معرفة أركان المطالعة. البداية من معرفة أركان المطالعة، واستعمل هنا لفظ أركان لأن أي شيء لا يمكن أن يقوم بغير الأركان. فهنا 5 أشياء لا بد أن تكون عندنا قبل المطالعة. هذه الأشياء، كما هناك أركان للصلاة وما إلى ذلك، أي لا يمكن أن نتصور الصلاة بغير أركانها، كذلك لا يمكن أن نتصور المطالعة بغير أركانها. وهي الأركان 5: الكتاب، الكراسة، القلم، المرسم، المعجم. فهذه 5 أشياء. حينما نبدأ في العام الدراسي الجديد نبدأ التدريس، فعلينا أن نبين أمام الطلاب: أنتم حينما تقومون بعمل المطالعة فلا تكتفون بأخذ الكتاب فقط، بل لابد أن تكون عندكم هذه الأشياء 5، كما هناك 5 أركان للإسلام 5 أركان للمطالعة: الكتاب، الكراسة، القلم، المرسم، المعجم. وفي الكلام التالي سنتبين إن شاء الله، سنبين في أي مرحلة نختار أي شيء من هذه الأشياء 5. والشيء الضروري مع هذه الأشياء الإخلاص لغة واصطلاحا. الإخلاص لغة واصطلاحا أي معناه كلما نقرأ أي كتاب فنقرأ بنية صحيحة، واللغة أي معناه نتوجه إلى ذلك الكتاب بكل التفات حتى لا نلتفت إلى أي شيء آخر. فحينما أكملنا هذه الأشياء فبعد ذلك ندخل في مجال المطالعة. هذا هو
الشيء الثاني. الشيء الأول أركان المطالعة، والشيء الثاني المراحل. وكما بينا من قبل أيضا أن الشيء حينما تقسم فيكون سهلا، فهناك مراحل، وقد قسمنا هذه المراحل إلى 10 أشياء أو 10 مراحل. المرحلة الأولى اختيار الموضوع والمصنف. هذا شيء مهم جدا. عامة الطلاب هم يرغبون في المطالعة ويريدون أن يبدأوا عمل المطالعة ويخوضوا في عمل المطالعة، ولكن هم لا يعرفون على أي موضوع أو حول أي موضوع نطالع، وما هو الموضوع الذي يفيدنا في هذا الصف وفي هذا الصف وفي هذا الصف. فحينما نرغبهم في المطالعة فهو يذهب إلى المكتبة ويأخذ أي كتاب ويبدأ، وهو لا يعرف هذا الكتاب يفيده أم لا. ففي بعض الأوقات هو يأخذ كتابا أسهل من كفاءته فلا يرى أي فائدة، لأن ذلك الكتاب قد قرأه من قبل أو يعرف ما في ذلك الكتاب من قبل. وفي بعض الأوقات يأخذ الكتاب أصعب من كفاءته، فهو يواجه الصعوبات فيقرأ أو يطالع صفحة أو صفحتين وبعد ذلك يتعب ويترك المطالعة. فهذا مثل الغذاء، كما نقول المطالعة غذاء الدراسة. المطالعة غذاء الدراسة، كما الإنسان لا يستطيع أن يحيا حياته بغير الغذاء والطعام، كذلك لا يمكن أن يحيا الطالب بغير المطالعة. فكما الغذاء لابد أن يكون الغذاء والطعام مناسبا للإنسان. وأقدم في هذا مثالا أن الطفل الصغير حينما يولد فكل واحد يفرح في البيت ويطبخ الأطعمة الشهية في فرح ولادته، أي نطبخ البرياني وما إلى ذلك. فلو يأتي أي واحد ويقول أي نحن قد فرحنا بولادة هذا الطفل الصغير والصبي الصغير، وبفرح ولادته قد طبخنا هذا الطعام الشهي اللذيذ ونريد أن نطعم هذا الطعام لهذا الصبي الصغير كذلك، فماذا تكون النتيجة؟ النتيجة واضحة، أن هذا الطعام لا يفيده أبدا بل يضره. كذلك لابد أن نرى كفاءة الطالب. عامة الطلاب هم يأخذون المشورة، أي كتاب أطالع وأي كتاب يفيدني، وفي ذلك الوقت لا نرى إلى صفه بل نرى إلى كفاءته وبراعته ومهارته، وحسب ذلك نقدم إليه المشورة أن هذا الكتاب يفيدك وهذا الكتاب لا يفيدك. فأول شيء اختيار الموضوع. وكذلك هناك شيء مهم، في بعض الأوقات الطالب هو يرغب في مطالعة الكتب لموضوع واحد ولا يرغب في مطالعة الكتب في غير ذلك الموضوع. على سبيل المثال طالب نقدم إليه كتب اللغة العربية فهو يطالعها، ولكن لو نقدم إليه كتب النحو والصرف لا يلتفت إليها، أو أي موضوع آخر. ففي ذلك الوقت نرى نفسية الطالب أو ذهن الطالب وميله إلى أي شيء، وهو يرغب في أي موضوع. فهذا هو الموضوع، اختيار الموضوع. وبعد نأتي في هذه المرحلة إلى اختيار المصنف. لا شك أن هناك كتب كثيرة في العالم في موضوعات مختلفة، وفي كل موضوع كذلك. على سبيل المثال حسب ظروفنا هذه لو اخترنا موضوع اللغة العربية والأدب العربي فهناك عدد كبير للمصنفين الذين صنفوا في هذا الموضوع، فعلينا أن نختار المصنف الصحيح لذلك الطالب. وبعد يأتي المرحلة الثانية اختيار الكتاب،
وهذا أيضا شيء مهم. لمصنف واحد يمكن أن تكون كتب كثيرة في نفس الموضوع. على سبيل المثال العلامة السيد أبو الحسن علي الحسني الندوي رحمه الله له عدة كتب في مجال اللغة العربية والأدب العربي. فعامة حينما يأتي الطالب إلينا فنقول وهو يسألنا حول هذا الموضوع، موضوع اللغة العربية، نطالع أي كتاب أو نطالع أي مصنف، فنقول له اذهب وطالع كتب الشيخ العلامة أبي الحسن علي الحسني الندوي. فهو يذهب وهو في الصف الأول ويأخذ كتابه الشهير ماذا خسر العالم أو المختارات، كتب لمصنف واحد ولكن تختلف حسب مهارة الطالب. فله كتاب قصص النبيين للطلاب المبتدئين، والقراءة الراشدة أجزاؤها الأخيرة، وكذلك لقصص أيضا للطلاب المتوسطين، والمختارات للطلاب المتقدمين. هكذا لكل مصنف يمكننا أن نقسم حسب الأجزاء أو حسب الكتب. وبعد نقول للطلاب تعيين الوقت، هذا شيء مهم جدا في كل عمل وخاصة في عمل المطالعة. حينما نرغب الطلاب أيها الطلاب عليكم أن تطالعوا، ففي اليوم الأول تكون فيه الرغبة الشديدة ويكون فيه النشاط والحماسة، فهو يذهب إلى المكتبة ويأخذ كتاب ويطالع في اليوم الأول 100 صفحة أو 200 صفحة، وفي اليوم التالي هو لا ينظر إلى الكتاب. عامة هذا الشيء نرى في الطلاب، فنقول له ليس عليك أن تطالع الكتاب كاملا في اليوم الأول، بل عليك أن تطالع كل يوم. هنا أيضا مثال الطعام، كما نأكل كل يوم ولا نأكل في وقت واحد، بل في 3 أوقات أو 5 أوقات بعض الناس، الفطور الخفيف ثم الفطور الثقيل وبعد الغداء وبعد الشاي في العصر ثم العشاء، فهكذا. فكذلك لا يكفي مطالعة كتاب في يوم واحد وبعد عدم الالتفات إلى الكتاب، بل لابد أن نعين الوقت مع تعيين الهدف. أي معناه نقول للطلاب أن تعينوا الصفحات كذلك، كم تدرسون كل يوم وكم تطالعون كل يوم، وهذان شيئان متلازمان، تعيين الوقت وتعيين الهدف. أي الطالب أولا يفكر في نفسه أنه يحتاج من الأوقات لمطالعة صفحة واحدة على سبيل المثال ربع ساعة، فمعناه لو عين ساعة كاملة للمطالعة فهو إن شاء الله يطالع 4 صفحات في ساعة واحدة، فهو يعين ساعة واحدة ويعين 4 صفحات. بعد هذه الأشياء ال4 تأتي مرحلة المطالعة. إلى الآن ما بدأت المطالعة، ففي المرحلة الخامسة قراءة العبارة، وهذه هي المرة الأولى. أي الطالب يقرأ العبارة المرة الأولى. وأنا أقول في هذه المرحلة الطالب حينما يريد أن يقرأ أي عبارة فعليه أن يقرأ في المرة الأولى بغير التفكر في المعاني، فقط ويقرأ كما هو يتلو القرآن، أي لا يفكر في ذلك في المرة الأولى، لا يفكر هذا أعرف وهذا لا أعرف، فقط يقرأ من البداية إلى النهاية. وبعد تأتي المرحلة، وفي هذه المرحلة هو يأخذ الكتاب فقط. في المرحلة الخامسة هو يأخذ الكتاب فقط ويقرأ ما هو عين، صفحة 2 حسب ما عين. وفي المرحلة السادسة إعادة قراءة العبارة مع تخطيط الألفاظ الصعبة. هذه المرحلة السادسة، وهو الآن يقرأ العبارة مرة ثانية، ويأخذ في هذه المرحلة الكتاب والمرسم.
في هذه المرحلة هو يأخذ الكتاب والمرسم، والمرسم ضروري. لماذا؟ لأن بعض الطلاب هم يكتبون على الكتاب بالقلم، فهذا لا يناسب، علينا أن نستخدم المرسم لتخطيط الألفاظ الصعبة. وبعد المرحلة السابعة كتابة الألفاظ الصعبة على الكراسة. في هذه المرحلة هو يأخذ القلم والكراسة، يضع الكتاب في جانب ويضع المرسم في جانب، ويأخذ الكراسة والقلم ويكتب الألفاظ التي خططها. وبعد المرحلة الثامنة بحث الألفاظ والمعاني في القواميس والمعاجم. الألفاظ التي كتب على الكراسة وخطط عليها في الكتاب، فالآن يبحث تلك الألفاظ ويبحث معانيها في القواميس والمعاجم. وبعد تأتي المرحلة التاسعة إعادة قراءة العبارة في ضوء الألفاظ التي بحثناها، أي هذه المرة الثالثة. الآن يقرأ الطالب الكتاب مرة ثالثة في ضوء الألفاظ التي بحث. ففي هذه المرحلة يمكن أن نقول أنه سيفهم الكتاب 100% إن شاء الله، لأنه أولا قرأ، وبعد ذلك قرأ مرة أخرى وعرف ما هي الأماكن التي يواجه الصعوبة فيها، ثم بحث عن تلك الأماكن في القواميس والمعاجم. وبعد تكميل هذه المرحلة حينما يقرأ العبارة مرة ثالثة، فالآن ليس له إلا فهم العبارة. هذا في عامة الأحوال، ولكن في بعض الأوقات يمكن أن تكون العبارة صعبة جدا، أو الألفاظ غير مستخدمة، أو الصلات ترجع إلى المراجع البعيدة. ففي بعض الأوقات تأتي المرحلة العاشرة طلب المساعدة من الزملاء أولا. بعد تكميل هذه المراحل التسعة حينما لم يستطيع أن يفهم العبارة، فنقول للطالب أن يسأل أي طالب آخر يمكن أن يقوم بحل تلك العبارة. ونرغب في هذا الشيء أكثر. لماذا؟ لو نرغب في هذا الشيء فتكون هناك بيئة المطالعة والمذاكرة بين الطلاب، ومع ذلك في بعض الأوقات لا يمكن أن يقوم بحل العبارة أي طالب في الصف. ففي الأخير تأتي المرحلة الثانية أو الجزء الثاني في المرحلة العاشرة، هو المراجعة أو طلب المساعدة من الأساتذة. وفي هذا الترتيب التخفيف للأساتذة أيضا. في هذا الترتيب التخفيف في بعض الأوقات ماذا يكون؟ حينما نقول للطلاب عليكم أن تطالعوا، فالطالب يذهب ويأخذ الكتاب، وقبل أن يبدأ الكتاب يأتي إلى الأستاذ: أستاذ ما فهمت هذا. ثم بعد لحظة أنت ما التفت من ذلك الجانب إلى جانب آخر، ثم يأتي هو: ما فهمت هذا، ما فهمت. حتى بعض الطلاب يريدون أن يقوموا بحل الكتاب كله بطلب المساعدة من الأساتذة، فهذا لا يفيد، وهذا ثقل على الأساتذة أيضا. فلو نبين هذه المراحل أمام الطلاب، فالطالب يقوم بحل الكتب بنفسه، وأخيرا يأتي إلينا، فإن شاء الله نرشده ونبين له. وبعد ذلك هناك الأشياء الضرورية، أي يمكن أن نبين أمام الطلاب: عليكم لا يكتفي فقط عمل المطالعة، بل لا بد أن نراعي هذه الأشياء، وخاصة للحصول على المهارة والبراعة في اللغة. لأن الشيء الأول التنوع. لماذا؟ لأن اللغة ليست لها أي موضوع، كل فن وكل علم له موضوع. علم التفسير فموضوعه خاص، وعلم الحديث موضوعه خاص، ولكن اللغة ليست لها أي موضوع، لأن اللغة تستخدم
في كل موضوع وفي كل فن وفي كل عمل وفي كل مجال. فعلينا أن نرشد الطلاب إلى الكتب في الموضوعات المختلفة حتى يطالع الطالب فهو يطلع على المفردات للموضوعات المختلفة. وكذلك التعمق، أي معنى نقول للطلاب إذا أنتم تطالعون فطالعوا ولو صفحة واحدة ولكن بكل تعمق وإمعان. وبعد الشيء الثالث التوسع، لا يكفي فقط مطالعة كتاب واحد في موضوع واحد أو مطالعة كتاب لمصنف واحد، بل لابد على طالب اللغة العربية أن يطالع الكتب في الموضوعات المختلفة وللمصنفين المختلفين، وكذلك في الأشياء المختلفة. نعم، أي معنى هنا أي في موضوع واحد أيضا يطالع عدة كتب، في موضوع واحد أيضا يطالع عدة كتب. وبعد الشيء الرابع المشورة، أي نرغب الطلاب أن يطالعوا الكتاب بعد المشورة. لذلك يقال المطالعة كالسيف ذي حدين، المطالعة كالسيف ذي حدين، مطالعة دو دهاري تلوار کی طرح ہے. ففي بعض الأوقات نرغب الطلاب ونتركهم أحرارا في هذا المجال، فهم يذهبون ويأخذون أي كتاب ولا يلتفتون هذا الكتاب يفيدهم أم لا. وكذلك الشيء الخامس مطالعة الكتب الصغيرة في البداية، مطالعة الكتب الصغيرة في البداية، هذا أيضا شيء مهم جدا. بعض الطلاب حينما يتحمسون في المطالعة فيذهبون ويأخذون كتابا ضخما لا يستطيعون أن يكملوه في سنة أو في حياته كلها. فنقدم، ولذلك عندنا في دوراتنا نحن نقدم إلى الطلاب كتب صغيرة أو رسائل صغيرة في القصص، والطلاب يطالعون كل يوم كتابا واحدا، رسالة صغيرة اللي في صفحات، في 4 صفحات أو 8 صفحات، فهم يطالع. حتى بعض الطلاب يطالعون 60 كتابا في 30 يوما، لأن الرسائل الصغيرة. فحينما نبدأ بالكتب الصغيرة فالإنسان يتشجع والطالب يتشجع أنني أستطيع وقد طالعت من قبل 60 كتابا، فهو يتقدم في ذلك المجال. وإعداد قائمة الكتب للمطالعة والحصول عليها، هذا أيضا شيء ضروري. علينا أن نقدم أمام الطلاب عليكم أن تطالعوا هذه الكتب في هذا الأسبوع أو في هذا الشهر أو في هذه السنة. قائمة، نعم، فهرس الكتب، قائمة الكتب. لماذا؟ هذا ضروري جدا. الطلاب حينما يبدأون المطالعة وقد قدمنا إليه اسم الكتاب الأول وهو بدأ وانتهى من عمل المطالعة، والآن هو لا يعرف أي كتاب يبدأ بعد ذلك، وهو أراد أن يلاقينا فهو لم يستطع. نعم، وهكذا مرت الأيام، فبعد ذلك حماسته في المطالعة تقل وفي بعض الأوقات تنتهي وتزول. فلا بد إعداد قائمة الكتب للمطالعة والحصول عليها، لا بد أن تكون الكتب موجودة. في بعض الأوقات يعرف الطالب أن هذا الكتاب يفيده بعد ذلك، ولكن ذلك الكتاب ليس بموجود، فهو يواجه الصعوبة ويمكن أن يترك. والشيء السابع كتابة الأشياء المهمة على المذكرة، نقول للطالب أن يكتب كل ما طالع. وفائدته ماذا؟ حينما طالع أي كتاب وكتب خلاصته، فبعد أيام لو يحتاج أن يطالع ذلك الكتاب مرة أخرى فلا يحتاج أن يطالع الكتاب كاملا، بل يكفي له إلقاء نظرة على تلخيص ما كتبه، وبعد ذلك يأتي في ذهن كل ما طالع. وكذلك تلخيص المطالعة، كتابة الأشياء المهمة أثناء المطالعة وتلخيص المطالعة بعد المطالعة. الأشياء المهمة أثناء المطالعة يكتب ما يرى ويجد
كل لفظ جديد أو تعبير جيد. وتلخيص المطالعة بعد تكميل المطالعة، أي يكتب هو اسم الكتاب واسم المصنف، من أين نشر، وفي كم من الصفحات يشتمل عليه الكتاب، وما هي الموضوعات المهمة التي ذكر، وما هي الأشياء التي وجد في ذلك الكتاب. والشيء التاسع المطالعة الجماعية. المطالعة الجماعية، وهذا الشيء قليل عندنا في الديار الهندية إلا في مذاكرة الكتب الدراسية، ولكن عند العرب هذا الشيء كثير جدا، وهم يهتمون بهذا المطالعة الجماعية، اجتماعي مطالعة، وخاصة عند جماعة الإخوان المسلمين هم يهتمون بهذا، يأخذون كتابا ويعينون وقتا، وبعد ذلك يأتي كل واحد بالمطالعة ويقدم ما طالعه وما أخذ من النتائج، فهكذا تزداد المعلومات بكتابة مطالعة واحدة في وقت واحد. وهذا الشيء العاشر قراءة العبارة عند الأستاذ، خاصة في كتب اللغة العربية والأدب العربي لتصحيح الإعراب والتشكيل. هذا نرغب الطلاب أن يأخذوا أي كتاب ويدرسوا ويسمعوا ذلك الكتاب عند أي أستاذ، فهذا ولو كتاب واحد، ولكن هذا يفيد كثيرا في مجال قراءة العبارة العربية. نحن نعمل ونلتزم على هذا الأمر في خلال التدريس. أي نعم، قراءة العبارة عند الأستاذ، لكنه أمر مشكل حينما نؤكد ونقول للطلاب اقرأوا العبارة. بعض من الطلاب الممتازين يقرؤون العبارة بأسلوب جيد، لكنهم يخطئون نحوا وإعرابا. نعم، مع أنهم يعرفون القواعد النحوية. فكيف؟ هذا الشيء يحتاج إلى الممارسة. كل شيء في البداية يكون صعبا، ويمكن أن تكون فيها الأخطاء، ولكن الطالب حينما يقرأ مرتين، مرتين، 3 مرات، 10 مرات، فيمكن ألا يخطئ بعد. وكذلك علينا أن هذا السؤال الذي ورد إلينا قبل أيضا، حينما تكون هناك أقسام مختلفة للطلاب في صف واحد، فكيف نقوم بحل هذه المشكلة؟ فهذا موضوع مستقل سنتكلم إن شاء الله في ذلك الموضوع. وبعد هنا جاء أولا نتكلم الثاني عشر المطالعة الجهورية. المطالعة الجهورية، عامة الطلاب هم يطالعون بكل إخلاص، أي معنى لا يتلفظون بأي لفظ. أي هناك قسمان، مطالعة سرية ومطالعة جهورية. مطالعة سرية بعدما يكون الإنسان مفكرا كبيرا، ولكن في البداية لابد أن تكون هناك المطالعة الجهورية. ولذلك أستاذنا فضيلة الشيخ ندر الحفيظ الندوي رحمه الله كان يقول، بل يركز عنايته الخاصة بهذا الشيء، وكلما يتكلم حول اللغة العربية ويتكلم حول المطالعة فكان يقول هذا الشيء على الطلاب أن يطالعوا جهرا، ليس جهرا معناه أن يصرخوا، أي حتى يسمعوا ما يلفظوا. لماذا؟ الشيء حينما يدخل من منفذين فيكون نفعه أكثر، يقرأ ويسمع فأثره يكون أكثر. وبعد مطالعة المجلات والصحف، هذا أيضا ضروري للتطوير في مجال اللغة العربية الحديثة، في مجال اللغة العربية الحديثة. وبعد نرجع إلى الشيء 11 تدريس الكتب. عامة الطلاب هم يسألون أي طريقة مفيدة لفهم الكتاب 100%، أي طريقة مفيدة لفهم الكتاب 100%، فجوابه تدريس ذلك الكتاب. وهذه اللوحة ستبين لنا، أي الإنسان حينما يخطب فالسامع لا يفهم إلا 5%.
ولو يطالع أي كتاب ويسمع الإنسان فهو يفهم 10%. ولو نستخدم الأشياء الجديدة مثل السبورات وغير ذلك فيمكن أن يفهم 20%. وكذلك لو نقوم بنشاطات فهو يمكن أن يفهم 30%، وهكذا حينما يتكلم حول ذلك الموضوع فيفهم 50%، وحينما يتجرب أو يقوم بممارسته فيستطيع أن يفهم 75%، وحينما يعلم الطالب الآخر فهو يستطيع أن يفهم 90%. فهنا هذه الصورة سترسل إليكم إن شاء الله عز وجل. فهذا شيء مفيد جدا لفهم الكتاب 100%، لأن الإنسان حينما يطالع لنفسه فهو يكتفي على فهمه أو بفهمه، ولكن حينما يطالع ليدرس فهو لا يكتفي بقراءة العبارة أو فهم العبارة فقط، بل هو يلتفت إلى كل جانب من الجوانب الأخرى التي يمكن أن يعترض عليه السامع. فلذلك نحن نرى في الكتب فإن قيل قلت، لو قلت قلت، فهذا هو لماذا؟ إنه صنف هذا الكتاب للتدريس. فالتدريس عمل مهم جدا لفهم الكتاب، ولو نرغب الطلاب في هذا فيمكن أن تكون هناك بيئة للمطالعة وكذلك بيئة للغة العربية أيضا إن شاء الله عز وجل. والوقت تجاوز عن الميعاد، فأكتفي بهذه الكلمات، والأشياء الباقية سنتكلم إن شاء الله في اليوم القادم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.